مرحبا بكم، صحة شريبتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Un bon match, bon، حسب رايي انا، مش سواء من l'Espérance سواء من الوزداد، surtout en première، surtout en deuxième mi-temps. بالنسبة لينا احنا، malgré اللي معناها des absences de taille اللي حكيت عليهم قبل conférence de presse، غيلان، توغاي، bon، توغاي وكوليبالي، c'est un choix tactique اللي j'étais obligé باش ندخل توغاي. شفتوني خاطر j'ai eu trois changements معناها sur blessure، صدام crampe، دالي crampe، ومحمد، و les trois joueurs اللي عندهم برشا ما لعبوش، زوز راجعين من ال blessure ومحمد علي يعقوبي عنده برشا ما لعبش، donc c'est très logique باش تجيهم الاوجاع هذيما. Malgré ça، on a joué une très bonne deuxième mi-temps. عمري ما نتحسر على les occasions ratées اللي راتيناهم اليوم، ça fait partie du jeu. Mohamed Ali Ben Hamoud، il a joué un grand match، peut-être son premier match معناها من اللي شفته انا، من اللي انا معناها في l'Espérance depuis juin dernier، c'est son dernier match. هكاك نحبوا يلعب، تحرك برشا، créé beaucoup d'occasions، toujours disponible pour le porteur de la balle. C'est vrai زاد que اليوم la dernière passe من تريو نتاعنا اللي يخلق الفرص كانت شوية en retard شويه، ولا ما كانتش في الوقت المناسب، معناها ال timing نتاعها كان يلزم ولا كانت فما مسه زايده. Mais je suis très content بال rendement نتاع l'Espérance اللي عملته اليوم، و je pense que bon، ما حكيتش على هاني خاطر يتغشش عليا. هاني aussi il est blessé، ما كانش موجود معنا في ماتش اليوم، même pas sur le banc. Les jeunes، غايث il a joué un très bon match، كيف كيف مهري كي دخل، كيف كيف ça a bien marché، on a créé beaucoup d'occasions. سيطرنا surtout على في الشوط الثاني. نبيل قدامي هنا ونشوف فيه معناها il a bien géré son match زاد، حتى في les changements نتاعنا ردينا على بعضنا. Bon، à part les changements نتاع les trois blessés، حبيت ندخل رياض après un quart d'heure، mais vu قلت لكم les blessures هما اللي خلوني بدلت افكاري على les changements نتاعي. توا c'est la première place، soit الاهلي، soit سيمبا، soit JS Kabylie، اللي يجي مرحبا به. في الدوري هذا حبيت يعني ناخذ فكرة عن المنافسين نتاعك. Bon، اهلي c'est اهلي، c'est شفتوها اليوم معناها. Bon، انا j'ai vu la première mi-temps اليوم، beaucoup d'occasions معناها من ال première mi-temps، elle a dominé الهلال. الاهلي نعرفوها، تعرفنا. انا préférence نتاع، je n'ai pas de préférence الحقيقه، mais je préfère معناها ne pas jouer مع سيمبا pour une simple raison، على طول الرحله، خاطر سيمبا le 21، قبلها ب5 ايام نلعبوا ماتش في باجة، وبعدها ب3 ايام عندنا match de championnat، وبعدها match ال retour. خمم في الرحله، ماذا بيا الرحلة تكون قصيره، يا الجزائر يا مصر. مصر 3 سوايع والجزائر سويعه واحده، كونوا موجودين. C'est ça qui me préoccupe. اكثر حاجة اللي نفكر فيها واللي باش نخدموا عليها c'est la récupération. توا خدمة staff médical و les préparateurs physiques est plus importante que le travail نتاعنا احنا. توا اكثر c'est la régénération. هذاك علاش غدوه une séance de travail. توا كنت معناها، مش توا، من البارح نحكي مع الاولاد على السهريه. C'est pas رمضان، c'est pas راهو الصيام اللي قلق. انا لعبت في رمضان، وما نجم يعرف شنو هو قيمة الصيام ولعب في الصيام كان اللي لعب في رمضان. الماكلة ما تقلقش، peut-être un tout petit peu الماء، ماناش في الصيف احنا. من اللي يتقلق هي السهريه. الملاعبي ولا احنا تو en général كنا ما نجموش نرقدوا بكري، وانت تو نلعبوا في الليل. انا باش نعطيكم un petit exemple. غدوه احنا نتريناو ماضي ساعتين، ماضي ساعتين ونص. علاش؟ الماتش هو ماضي ساعة ونص، خاطر انت نهار الماتش ضد، اذا كان ما تسناش البدن نتاعك يقوم بكري، on est obligé باش نقوموا ال10، خاطر الماتش ماضي ساعة ونص الاول لازمنا نكونوا في ال stade، donc maximum ال10. فما ملاعب يقوم ال10 في رمضان، impossible، فهمت؟ C'est ça qui لازم تخمم في هذا، وان شاء الله ان شاء الله يكونوا حاضرين هم الخمسة ماتشات هذوما. انا ما نجمش نتكلم على الصيام خاطر c'est très important بالنسبة لهم. Pratiquement 99 98% من الملاعبيه نتاعنا الكل اليوم، tous les joueurs صايمين، tous، حتى واحد اليوم. اليوم je pense que ça va être la même chose في الماتشات الجاي. ان شاء الله ربي يثيبهم وربي يكون معاهم. يبارك فيك، عايش خويا. على لاعب اللي هو لعب مع اتحاد القادم التونسي، اللاعب هذايا في ال plan تاعك في ال Super Coupe. والله ما نجمش نجاوبك على السؤال هذا انا توا، خاطر من هنا لجوان تحب un bon joueur percutant، rapide، c'est يمشي اكثر، معناها اكثر مع une équipe qui joue معناها avec deux attaquants de pointe. Pour moi، c'est pas un joueur de couloir. بالنسبة لي انا، c'est pas un joueur de couloir. ديما معاه يلزم une station، هو ي tourne autour de la station كيما يلعب فيه نبيل pratiquement، ويستغل معناها الثغرات. Il a besoin d'espace، خاطر كي تبدا une équipe تلعب avec une défense basse، il trouve beaucoup de difficultés à percer، comme tous les attaquants pratiquement اللي يبدا معناها avec une très grande autorité technique. Et c'est un bon joueur، il est en train de briller. هاك تشوف انت معناها اذا كان بالوزداد وصلت، c'est bon، c'est une très bonne équipe باش نعطيوها حقها. معناها انا قلت هذايا من ال deuxième match، قلت باش تلقاو بالوزداد en quart de finale، ومازالت باش تمشي لقدام، مازالت تمشي لقدام، خاطر très bonne équipe. نبيل قاعد يخدم في خدمة كبيرة بصراحه. قلقونا برشا في ال match l'aller، اليوم اقل، mais c'est une très bonne équipe. Oui، voilà، c'est un très bon joueur، mais انا je ne peux pas prédire l'avenir، خاطر الله اعلم انا موجود مش موجود، الله اعلم. الاشكال اللي حكيت عليه هو التسيير والنجاعه وتحضير لعملية كيفاش ما بين ما باش يتصرف من الضيق الزمني هذا، الحيز الزمني، مع الاشكال هذا بين الفريق حتى يكون الفريق. انتم شفتوا معناها l'Espérance ديما تترود فيسع avec la compétition، avec la succession معناها des matchs، فيسع ما تترود، والاولاد معناها يلقاو بعضهم فيسع فيسع. توا كما قلت لكم معناها البارح في ال conférence، on a match le 5 CAB، le 9 ان شاء الله ولا le 10 نلعبوا مستير، le 12 باذن الله كان ربي وفقنا نهار الاربعاء نلعبوا demi-finale، و le 16 نلعبوا باجا، و le 21 quart de finale. معناها شوف انت، احنا اليوم on est le premier، on a pratiquement في 20 jours 6 matchs، 5، 9، 12، 16 et 21، 5 matchs في 21 jours. Donc à nous de savoir gérer، mais je pense que l'Espérance عندها un bon effectif، الملاعبيه حاضرين بصراحه، قاعدين يعاونوا فينا برشا. توا c'est la récupération اكثر حاجة باش نركزوا عليها، régénération، récupération، beaucoup de travail devant le but، خاطر نعرفوا l'Espérance elle est appelée باش معناها تسيطر على المنافس نتاعها، dominer l'adversaire، créer beaucoup d'occasions، و ça doit savoir se concrétiser. والحمد لله اللي توا معناها كما قلت انت، on a plus beaucoup de blessés، معناها les blessés الكل رجعوا الحمد لله.